يا هيا سينوجا، خلصت الحفاظه ولا مازال؟ دقيقة ما دقيقة. هيا هات الكراسة هنا، خليني نحكم لك. هيا، ويا ربي وما لقاكش حافظه مليح وتشوف. راني قريب اما، راني قريب. هيا هاك. هات هنا، عرف الاسره. الأسرة، والله غير أعطيني أما الكلمة الأولى برك، دوك نجيبها أكل. ما تبدانيش من دوكا سينوجا. لا راك حافظ، اللهم وبارك. ماكش حافظ ما تبداش تقولي بدا لي الكلمة الاولى والكلمة الاخرى. فهمت ولا ما فهمتش؟ روح، هي رابطه اجتماعية. والله غير في لساني يما، في لساني، أي قريب أي قريب، ما نسيتها. أعطيني يما الكلمة تشوفي الثانية. نعطيك الكلمة الثانية او نعطيك، فهمت ولا ما فهمتش؟ امشي تحفظ لا نوض نحفسك على وجهك مرخص.